تواجد الظهير الايسر المغربي اشرف العزيزي صاحب 19 سنة في تدريب نادي ليون الممارس ببطولة الليغا الفرنسية، حيث من المحتمل أن يعتمد عليه المدرب في التشكيلة التي ستخوض مباراة كأس فرنسا معوضا المدافع الأرجنتيني تاج ليافينكو الموقوف من طرف لجنة الانضباط التابعة للعصبة الاحترافية الفرنسية لكرة القدم. وكان اللاعب المغربي قد انضم لنادي ليون الموسم الماضي قادما إليه من الفتح الرباطي، وقد وقع عقدا احترافيا مع الفريق الفرنسي لغاية 2026، وسيخوض نادي ليون الأربعاء منافسة كأس فرنسا من خلال دورة ثمن أمام نادي ليل. يضع مالك نادي تشيلسي الانجليزي عينه على لويس إنريكي مدرب المنتخب الاسباني السابق الذي لا يدرب حاليا الفريق منذ إقالته من تدريب الماتادور عقب الخروج من دور ثمن نهائي مونديال قطر على يد المنتخب المغربي. صحيفة التشخيص الإسبانية أكدت أن لويس إنريكي سيكون هو المدرب القادم لتشيلسي، وأن مالك النادي اللندني يترصد الوقت المناسب لإنهاء خدمات المدرب الحالي غرام بوتر الذي لم يستطع أن يحقق للبلوز النتائج المتوقعة، وقد يصعب عليه كثيرا ضمان الموقع له بين الأندية المشاركة في عصبة أبطال الموسم القادم. ويعرف إنريكي الدولي المغربي جيدا بعد تألقه الكبير في المونديال ومساهمته إلى جانب الأسود في إقصاء المنتخب الإسباني تحت قيادته في دور ثمن نهائي كأس العالم. انضم إدريس الصديقي لاعب فيلاميت نانا الهولندي السابق إلى نادي فاس السعودي في صفقة انتقال حر بعدما انهى ارتباطه بنادي صلالة القطري، والذي لم يخوض معه في دوري نجوم قطر سوى 5 مباريات منذ انضمامه إليه في الميركاتو الصيفي الماضي. وسيكون الصديقي اللاعب المغربي الثاني في صفوف نادي أبها إلى جانب أمين عطوشي الذي يلعب مع هذا النادي الموسم الرابع على التوالي، ليعوض بالتالي اللاعب المغربي الآخر عبد العليم محمدي حارس المرمى الذي انتهى عقده مع أبها في الصيف الماضي وانضم إلى المغرب الفاسي.